كتبتي ماتشات كده في جورنال قبل كده قلتي امير قرار هددني، ده كان ليه؟ انا اول مره اشوفه. والله انت عشان كل ما اجي ادخل مشهد لو عملتي مشهد وحش هطلع ثلاثة عيني، فانا ابقى داخله انت عارف انا بخاف منك يعني. لا بس انا عشان اشرفك مش عشاني بتحبيني. ولا عشان لا انا عارفه كويس احنا بنهزر يعني. وتخافي انت لسه بتخافي مني يا اسطى؟ تيجي بقى الحاجات دي ما انت اخويا هعمل ايه بخاف منك. وانت في المانيا اتصورتي قدام جرافيتي، لو معاكي سبراي دلوقتي وقدامك حيطه كبيره هترسمي ايه او ممكن تكتبي ايه؟ هو انا دايما دايما في حاجه برسمها من وانا صغيره، يعني برسم شجره، برسم عصافير، برسم حاجات كده لغايه دلوقتي. الحاجات اللي بتاعت حضانه دي بتاعت حضانه لغايه دلوقتي بحب، لان انا بحب شكل الرسومات بتاعت الاطفال. لا ممكن تكتبي ايه؟ اكتب ايه؟ اكتب سلام، السلام مثلا، بس الايمان، الحب، حاجه كده. حاجه للست مثلا؟ حاجه للست؟ اصل هقول لك سر. انا يعني فكره انه الستات وقضيه وحاجات كده بتخنقني بصراحه اصلا. يعني انا مش شايفه ان في موضوع اساسا، هو في موضوع انت شايفه ان المراه ما عندهاش مشكله يعني، ومش المفروض هي اساسا تفكر ان في مشكله؟ هي ليه شايفه ان الدنيا حلوه، هي زعلانه ليه؟ هي زعلانه ليه؟ وهي زعلانه ومعقده نفسها وبتحارب لقضيتها وعايزين حقنا وحقنا. ما تعيشي انت تتخيلي ايه؟ قلب عليكي. انا عارف. طب هما ايه مشكلتهم؟ يعني هما دايما بيقولوا ان احنا مضطهدين وان احنا عايزين حقنا في الحياه. ايه اللي ناقص الستات؟ مفيش حاجه ناقصه، انت اللي بتاخد الحاجه اللي انت عاوزها. امال صحابنا اللي عاملين مشاكل دول بيعملوا ايه؟ دول ناس فاضيه. بجد؟ ضرب ضرب. يلا. دي ناس فاضيه. انت شايفه انه البلد مديه الست حقها كويس جدا؟ انا ما بتكلمش على قوانين، انا بتكلم على احساس. انت لما بتبقى حاسس ان انت حر، انت حر. لما بتحس ان انت متكتف، فانت متكتف، ده باختصار، لكن انا ما بتكلمش على قوانين. بتكلم على حاجات من جوه.